وتنوير المواطنين والمواطنات، وهذا ما يهمنا. وبالمناسبة نشكر إخواننا وأخواتنا في المقام الوطني للصحافة الذين منحونا هذا الفضاء لكي نرد من خلاله ونوضح ونؤسس للمحطات المقبلة. وإن كان أن الدولة عبر وزير الداخلية قد قامت بما قامت به ضمن سياق معين من خلال مؤسسة لا تصلح لهذا الغرض، أي غرض تمرير خطاب ترهيبي تجاه القوى المدنية والحقوقية في بلادنا. ولذلك سنواصل المعركة من أجل أن نرد العقوبات وأن نرد وفق المصادر إطار حق الرد. وستلاحظون أن القنوات لم تحضر، ولذلك نتمنى أن تحضر لكي تنقل على الأقل ملخص ما راج. والحال أنه من حقنا أن نرد وفق الزمن وضمن المكان، ومع ذلك فإننا لا نقطع الأمل بأن تحضر القنوات وتنقل كما جاء في جلسة البرلمان، والتي من خلالها تم تمرير مجموعة من المواقف. وبين أيديكم ملف به البيان الأولي الذي تفاعلنا مع الحدث فأصدرناه، ولكن نعتقد بأن الندوة الصحفية ستكون فرصة ومجالا لمزيد من التفصيل والتوضيح. على خلفية التصريحات المجانية لوزير الداخلية وزير الداخلية أمام ممثلي السلطة التشريعية بتاريخ 15 يوليو 2014 تجاه الجمعيات والحركة الحقوقية، وما أبان عنه من جنوح سافر إلى كي الاتهامات الباطلة للجمعيات والمنظمات المغربية العاملة في مجال حقوق الإنسان والتنمية والديمقراطية، في محاولة منه لتبخيس مجهوداتها الرامية إلى النهوض بحقوق الإنسان وحمايته. وأمام وصفه للحركة الجمعوية والحقوقية المغربية بالعمالة للخارج وبإضرارها بالمصالح الوطنية، واضعا إياها جنبا إلى جنب مع التطرف الديني والإرهاب، قررت الجمعيات والتنسيقيات والديناميات الجمعوية بعد إصدارها لبيان تستنكر فيه تلك التصريحات تنظيم هذه الندوة الصحفية من جهة لتوجيه رسالة إلى من يهمهم الأمر، مطالبين إياهم بالابتعاد بخطاباتهم وتصاريحهم وسياساتهم عن التشكيك في عمل الجمعيات التي ساهمت بشكل كبير في تنمية الوعي الديمقراطي والنهوض بحقوق الإنسان وحمايتها واحترام حقها في تقديم رأيها إلى الرأي العام الوطني باعتباره هو المعني بالدرجة الأولى. ومن جهة ثانية لتذكير الدولة بمسؤولياتها في حماية كافة الحقوق والحريات للجميع والمساواة الكاملة دون أدنى تمييز بين النساء والرجال وفي العيش الكريم. في هذا الإطار ينبغي التذكير لكل غاية مفيدة بأن الجمعيات هي مؤسسات معترف بدورها دستوريا وبموجب الاتفاقيات والمواثيق الدولية، ولهذا ما فتئت الحركة الديمقراطية الوطنية والمنتدى الدولي يلحان على أن أحد الأركان الأساسية في إقرار الديمقراطية والشفافية والحكامة يتمثل في مشاركة الجمعيات في بلورة وتقييم وتتبع وتنفيذ السياسات العمومية باعتبارها سلطة رقابية نابعة من صلب المجتمع، وبأن الجمعيات هي فضاءات للتربية على حقوق الإنسان والنهوض بها ومواجهة الانتهاكات برؤية يطبعها التعاون والتكامل مع باقي الفاعلين، وبالخصوص الأحزاب السياسية والنقابات لبناء دولة ديمقراطية حديثة تحترم الحقوق والحريات الفردية والجماعية
بما في ذلك حرية المعتقل وإلغاء عقوبة الإعدام والحكامة الجيدة ومحاربة الفساد وضمان الحق في الحصول على المعلومات، وتؤمن الحق في الولوج للخدمات العمومية الأساسية من صحة وسكن وعمل لائق وتعليم جيد، نجملها في عبارة واحدة هي كل حقوق الإنسان الجميع. بأن من حق الجمعيات تلقي الدعم من هيئات حكومية أو وكالات إقليمية أو دولية، وإبرام شراكات معها، وإنجاز برامج تتلائم ودورها ومساهمتها في التنمية الديمقراطية بالمغرب طبقا لما يخوله لها القانون. شأنها في ذلك مثل مؤسسات وقطاعات حكومية. وفي هذا السياق نؤكد على الركن المادي الأساسي في عمل الجمعيات، على أن الركن المادي الأساسي في عمل الجمعيات هو المساهمات المادية والمعنوية للمتطوعين والمتطوعات داخل الحقل الجمعوي، وهذا الجانب مع الأسف تتجاهله الدولة على الرغم من أهميته في تعزيز قيم التضامن والالتزام. وبالنظر إلى السياق العام للجهر بهذا الهجوم اللامسؤول لوزير الداخلية وتزامنه مع عرض ملامح الخطة الأمنية المرتقبة لمواجهة التهديدات الإرهابية أمام البرلمان، واعتبار الارتباط هذه التصريحات مع سابقاتها الصادرة من ممثلي الدولة ومنهم رئيس الحكومة وبعض وزرائه، تبرز في مجملها وجود منطق وسلوك سياسي يستهدف الإساءة الممنهجة لهيئات المجتمع المدني والجمعيات الحقوقية، كما يستهدف التضليل المتعمد للرأي العام عما تقوم به الجمعيات من أنشطة تدخل في صميم رسائلها وواجباتها الرامية إلى النهوض بحقوق الإنسان وحمايتها كما هي متعارف عليها دوليا. فإننا نؤكد بمناسبة عقد هذه الندوة الصحفية على ما يلي: إن الربط بين واجبات الدولة في حماية الاستقرار ومواجهة التهديدات الإرهابية وبين التهجم على الجمعيات يعد ردة حقيقية عن ما حققته الحركة الجمعوية من مكاسب بفضل نضالها الطويل إلى جانب فاعلين آخرين، لا سيما في مجال مناهضة التعذيب والعنف بمختلف أشكاله كأسلوب لفرض الرأي. إن جنوح الدولة إلى الطعن في مصداقية هيئات المجتمع المدني يضرب في الصميم والمقتضيات الدستورية والمبادئ العامة التي ترسم أدوار المجتمع المدني في مجالات تحقيق التنمية والدفاع عن حقوق الأفراد وحرياتهم المحمية بمقتضى القوانين الوطنية والاتفاقيات الدولية. إن سلوك الدولة ومواقفها يعكسان إرادتها الهادفة إلى تطويع القوى الحية في المجتمع وشل وإعاقة فاعلية أدوارها، بما في ذلك صرف النظر عمليا عن العمل التشاركي الهادف إلى خدمة المجتمع. إن استعداد المغرب لاستقبال آلاف الحقوقيين والحقوقيات للمنتدى الدولي لحقوق الإنسان المزمع تنظيمه في شهر نوفمبر 2014 يحتم عليه تصفية الأجواء الحقوقية وإطلاق سراح معتقلي الرأي والكف عن قمع حريات التنظيم والتعبير والتظاهر، بدل التمادي بالتحامل على التنظيمات الحقوقية وتصنيفها مع الإرهاب والتطرف. اللهم إذا كان هدف الوزير إجهاض هذا المنتدى الدولي لحقوق الإنسان. إن التزامات المغرب الدولية في مجال حماية الحقوق والحريات بالإضافة إلى عضويته في مجلس حقوق الإنسان تفرض عليه تغييرا في السياسة الرسمية تجاه المدافعين عن حقوق الإنسان وملائمة الترسانة القانونية الوطنية مع مقتضيات المواثيق الدولية ذات الصلة، واعترافا فعليا بدور الجمعيات الدستوري المستقل في بناء دولة الحق والقانون. إن الهيئات والجمعيات الموقعة على البيان الصادر في 20 يوليو إذ تعبر عن قلقها البالغ من ردود الفعل الانتقامية التي باتت تطال المدافعين عن حقوق الإنسان استنادا إلى التوجيهات التحريضية التي تضمنها تصريح وزير الداخلية، تجدد مطالبتها لوزير الداخلية بالاعتذار عن هذه الاتهامات المجانية وتدعو الدولة إلى تحمل مسؤولياتها في جعل حد للتراجعات التي تمس وضعية حقوق الإنسان بالمغرب، ومنها المس بحرية التعبير والتنظيم
وممارسة التعذيب وغيره من ضروب المعاملة القاسية واللا إنسانية والحاطة بالكرامة. ولهذه الغاية فإن الجمعيات والتنسيقيات المجتمعة بتاريخ 18 يوليو 2014 تبلغ الرأي العام أنها أعدت خطة عمل متوسطة المدى وفق رؤية يتبعها ترصيد المجهودات والتعاون والتكامل من أجل تعزيز دور الجمعيات المستقل في حماية حقوق الإنسان والنهوض بها، والمساهمة في بناء دولة الحق والقانون تتمثل في أولاً تنظيم وقفات تنديدية بتصريحات الوزير على الصعيد الوطني والجهوي. ثانياً المطالبة بحقها القانوني في الرد عبر القنوات العمومية على الاتهامات الموجهة للحركة الحقوقية. ثالثاً تقوية التعبئة من أجل فتح جميع انتهاكات الماسة بحقوق المواطنين والمواطنات. رابعاً الانخراط والدعم، انخراط في دعم لكل الائتلافات التي تشتغل حول الدفاع عن حقوق الإنسان، ونذكر منها الشبكات والحركات النسائية والمنظمات التي تشتغل حول الآلي الوطني لمراقبة أماكن الاحتجاز ودينامية إعلان الرباط عبر إعداد مذكرة ترافعية في الموضوع. خامساً تنظيم مناظرة وطنية حول وضعية حقوق الإنسان. سادساً جعل من محطة المنتدى العالمي لحقوق الإنسان المزمع عقده في نوفمبر المقبل محطة للتعريف بوضعية حقوق الإنسان والترافع من أجل احترامها من طرف الدولة. سابعاً تنظيم لقاءات مع الأحزاب السياسية والفرق البرلمانية والهيئات النقابية من أجل دعم الدينامية ومن أجل انخراطها في معركة الدفاع عن الحقوق والحريات واحترام الدولة التزاماتها الدولية. إذا انتهى التصريح الصحفي. يمكن أقول كلمة للإخوان.